السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة دوز إلكتريك. اليوم ان شاء الله جينا لأكادير باش ناخدو ال casque ديالنا اللي غادي يفرقو الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية. المهم يلا وصلنا النوبة لناس أكادير. حنا دابا كاينين مورا ال parc اللي كاين مورا كيتيا. دابا نصور لكم باش نبين لكم هنا. المهم انا من الاوائل ديال الواصلين، مازال ما عمرنا، باقي يجيو. داروا معنا ثلاثة، دابا يلا وصلنا. شحال هادي دابا؟ ثلاثة نيت هادي. مسكين، الله يسر. المهم فاش ان شاء الله ال casque غادي نوري لكم كي داير ونديروا ليه واحد ال unboxing اكتشفوه ان شاء الله. هيا الخوت، ال cachet ديالهم عطاونا هاد ال reçu باش ان شاء الله فاش يجيو. هيا عندي انا النمرة 29، هيا انا هو رقم 29، الله يسر. المهم ماشي ندير لكم l'unboxing حيت ما كيجيش واقيلا في كرتونة، ندير لكم غير review نشوفوا كي داير، واش qualité، واش لا، واش مزيان ولا لا ان شاء الله. المهم هي التصويره فاش يلا بداو كيقادو داكشي، ها هي نمرتي كنتسنى، ولكن ما احترموش هاد النوامر. اول خوت شديت ال casque نار صراحة qualité ناضية. تنمشي للدار ان شاء الله وندير لي ال review ديال بصح. يلا اللهم يسير. المهم دابا من بعد ما وصلت للدار غادي ندير معكم ال review. ها هو ال casque قدامي. صراحة ال casque جودة عالية، زعما شي حاجة مخيرة، حتى وزن شوية او homologué. ها هو l'homologation ديالو ديال نارسا، الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية. بالنسبة للداخل ديالو كيما تقريبا بحال هذاك ال casque اللي عندي، بحال هذاك ديال CMC اللي عندي، تقريبا نفس la qualité، يقدر هو نيت غير نبدل ليه السمية ونفس الحاجة. حتى هو كتحيد لي غير هاد الجناح ديال الجنب كيتحيد بوحدو اللي كيتحيد باش يتنقى. البلايص الاخرين خص عاوتاني تبقى دوز عليهم الشيفون. وبالنسبة لل matériel اللي فيها هو الداخل، تسنى نوري لكم فرشي. المهم ها هو يبان لكم بيض، شتي هذاك ديالي ما كيبانش فيه هاد الفرشي، داك هو الفرق الوحيد. المهم قاضي غرض، الله يسر. ها هما.